اليوم وصفتنا ان شاء الله باش تكون جاتو موكا. باش نحاولوا نعملوها كيما البوش جينواز وبسكوي باش نبداو بها توا. يلا نبداو بسم الله. عندنا 4 عظم، نفصل البياض عن الصفار. 4 بيض، 100 جرام سكر، 100 جرام دقيق، نجمو نعوضوها 50 جرام لوز، 50 جرام دقيق، نفة ملح، شوية ملح. كيما نراو هذيا هي اللي حشتنا بها. اهو داك الوزو هذا. ناخذ توا صفار البيض، هكا نضيفوه كل شيء ملوطة الفوق. نحاولوا ما نطيحوش اكل مرات. ها خلطوا ملوطة الفوق، ملوطة الفوق، ونجيب الفرينة. بسكوي او جنواز حضرت سخونه، نحطوها هكا. خدينا طرشون مبلول شويه وندي ناخذ باكي سكرية، باكي زبده. نشوف باش نعملو. فوالا نحطوها هكايا ونشوف. باش نعملو سيرو دامبيباج. عندنا 100 ملي ماء، 50 جرام سكر، خليهم يغليو على النار. من بعد نحبو احنا الكو نتاع نيسكافي، عندنا مغرفه نيسكافي، هذوما نعملوه سيرو دامبيباج للجنواز نتاعنا. يغلي ونصبولو هذاك. يلا دونك هذا هو سيرو دامبيباج نتاعنا. باش نعملوه بعد بالجاتو، نصبوه في صحفه وثاني نوضع.
نبداو بالبونطه نتاع الكريمة بيض. هذايا السكر نتاعو، نحطو قداش قلنا احنا سكر، نحطو 200 سكر، 70 ملي ماء. نبدا يغلي شويه السكر، نخليه يغلي ما بين 8 9 دقائق 7 8 دقائق. نبدا يعمل في البيض، يلزم كالليبيض تكون كبيره، مانيش مدة الغرفه لحتى الشكل اللي هو يعمل هكا. نوريكم كما كنت نعملو قبل، نبدا بكريمة بالغرفه بالنمرو، مجانيش سهل. من 7 ل 8 دقائق. نبدو الكريم صغار تو باش يبداو يكبروا. هذوك هما اللي حاجتنا بهم نوصل للدوغري المعين. باش يكبروا شويه. الراوك اللي بيرتبط كباري، هذه الدجاج اللي حشتنا بها، نزيدو دقيقة باش ما يسكرش. نتاعنا ذوبناها شويه، به نحطوا الكريمه نتاعنا الدافيه، نبداو بشويه بشويه. هي الجناش نتاعنا، خليها تبرد ومن بعد نرجعو.
هذه شي الموز نتاعنا بردت، باش نحاولوا نقلبوها. نبداو بالسيروك اللي عملناه. هذه الكريمة نتاعنا بردناها شوية. ذوبنا الشوكولا على باماري، شوكولا عادية. ناخدو بانسو، هذوما أوراق نحاولو نخدموهم بالشوكولا. غسلناهم شغلناهم بالماء، شيحناهم، وتوا باش نحاولو نعملوهم هكا بالشوكولا ونجمدوهم يطلعونا أوراق شوكولا. هذوما باش نحطوهم يبردوا ومن بعد نخرجوهم.